الا ما تشعليا لا تابليت وغنعاود نصيفط لك لا ديديكاس ديالك. اون توكا قلتي السميه هي هذيك، الله يخليكم بعضياتكم يا ربي وصافي. انا غندخل دابا نتفرج في انستغرام. يلا مرحبا بك. مرحبا اختي. سلامة حبيبه باي. شكرا. ونهار كبير هذا والله. ربي يحفظك يا حبيبه، ربي يحفظك. سلامة. مرحبا. سلام. حمزه بقيتي فيا انا بقى فيا حمزه. اتوندي اتوندي نشوفو. نشوفوا لي ميساج. حمزه فينك؟ حمزه واش باقي كتفرج ولا لا؟ اوكي جيهان 06. يلا جيهان اوكي. هذه بنت غنعيط الولد بلاتي عيطنا ولات ليا رجليا. شكون نعطي رقمي يجربني؟ والله حتى راني ثقه. هي كمولات الحايك. انا عاقله على لاباج ديال مولات الحايك. اوكي هندير هذا اصبر. بون جو سميتو جيهان. انا قريت لو ميساج ديالك ولكن عطيني سميتو حيت ما يمكنش نعيط له غير هكا. il s'appelle comment. شوفوا فاش صيفطوا ليا لي ميساج صيفطوا ليا حتى السميه ديالها ولا ديالو، حيت نعيط له انا ما عارفه سميتو. فين هو حمزه؟ بغيت حمزه. لازم كي النمره ديال شوفي لي هاد النمره. سميتو انس. فاتحه اوكي. نسالي مع جيهان. حمد مشى ينحر. قالت لي واش في المغرب؟ لا ماشي في المغرب. حافظ اوكي. يا ربي تسر. بون صراحه سي غار فين كتلقى بنت كتخون، ولكن حمزه غبر له الاثار. تحيه لحمد. جيهان هذا ما كيجاوبش على البريفي واقيلا. ما نقدرش نطلع نمرتي. سيدي انتي جاوبش. انا يدير الاحتياط اوكي. وي الو. عليكم السلام. حافظ لاباس؟ الله يبارك فيك. انا سميتي شروق ودايره واحد ليميسيون سور ويب دابا، وواحد السيده انت معاها elle m'a passé votre numéro de téléphone pour vous dédier une chanson. Et donc voilà, il suffit de me donner le prénom de la personne avec qui vous êtes actuellement. اوكي ان شاء الله. مرحبا. شنو سميتها؟ ضروري نقول سميتها ياك؟ سميتها جيهان. بلاتي غير نتاكد. اي سميتها جيهان. مسكينه الله يخليكم بعضياتكم اخويا. تطوانه هي ياك؟ لا جيهان هضرات معايا فاسيه. لا ماشي فاسيه. كنضحك معاك بغيتي نخلعك. هي كنضحك معاك ما عرفتهاش منين. اون طوكا سميتها جيهان وصافي. وين جيهان كنقول لها ربي يخليك لي. شنو تقول ليها مازال؟
واش نقول كاين شي حاجه نهديها ليها ولا شنو تقدر تهديها؟ مش اغنيه شي حاجه بحال يلا هديها يعني اون شانس. برنامج مباشر هذا. برنامج مباشر. قولي لا شونسون اللي بغيت تهدي للجيهان. بغيت نشوف الراجل المغربي شنو يقدر يهدي كاغنيه. ياك شنو نقول لك شي اغنيه اللي تكون زوينه ان شاء الله. كاين شي اختيار؟ لا انت اللي اختار اللي بغيتي. ياك أمم. واش نقول لك فات لي الاغنيه. انايا المهم كان ليها كاع شي اغنيه اللي نحبها هي بحال اغنيه بالنسبه لواحد الفيلم داك بيلا تشاو يعني لا كازا دو بابيل الاغنيه ديالو حيت بالمناسبه كنتفرجوا فيه انا وياها يعني متبعينو انا وياه كنهدي هذيك الاغنيه. ايوا صافي لاله جيهانه وكي هذيك الاغنيه ديال بيلا تشاو ديال لا كاسا دي بابيل. شكرا اخويا حافظ والله يخليكم بعدياتكم. يلا الله يحفظك. بالسلامه. سميتو حفيظ. سميتو حفيظ قال لي. اوكي مريم انا باغا نجرب واحد السيد نصيفط لك نيميرو. يلا مريم اون ما نيميرو. مريم صيفط لي السميه والنمره لي دو. انا بغيتي حمزه. انا سميتي هناء. سالو انا سميتي هناء هو سميتو عمر. اوكي نجربو هذا بعدا. سميتو عمر. عمر يا عمر. سي عمر ناس. الو وي عمر. الو وي الو نعم عمر نعم لاباس عليك؟ كي دايره الصحيحه؟ ما كنسمعكش مزيان. الحمد لله. الحمد لله. عمر انا سميتي شروق ودايره دابا واحد لي ميسيون سور انترنيت وواحد السيده بغات تهديك واحد لا شونسون. واحد السيده اللي انت معاها دابا خاصك غير تقول لي سميتها باش نقدر نطلق لك لا شونسون اللي هداتك هاد السيده هادي. لا نقول سميتها. لا خاصك تقول سميه باش نقدر نطلق لك لا شونسون سينو جو بو با الفير. نقول سميتها. علاش؟ كنتي بعدا اصلا ما غتعيطيش بالبريف. وانا شنو نطلع لك المرتي؟ ما يمكنش. هادشي اللي تنعرف بالنسبه للناس اللي كيهديو لا شونسون هادشي اللي تنعرف عليهم. انا ما نقدرش نطلع المرتي حيت سي مون نيميرو بيرسونيل منين كنعيط. انت ما تقدريش تطلعي لمرتك وانا ما نقدرش نقول سميتها. وانا ما نقدرش نطلع المرتي جوستومون باسكو سي مون نيميرو بيرسونيل. انت الا ما بغيتيش تقول سميتها سي كو عندك بزاف. لا انا سمعت نقول سميتها حيت عينونا. اي عينونا. اوكي ماشي مشكل. عطيني غير الحرف الاول من سميتها. لا هذاك الحرف الاول عليه طالع فيه. صافي عكس بيك. شي منين ما بغيتيش تقول السميه سي كو عندك بزاف. ما عنديش بزاف. متاكده انا نسني لك عليها عندك بزاف. ما يمكنش. حتى وحده ما معاها. انت ما مع حتى وحده دابا؟ ايوا قول هكاك من الاول. هذيك المره الاخرى ديالك ياك. انا ما حتى وحده مع حتى وحده زعما. كيفاش مع حتى وحده؟ شنو؟ كيفاش مع حتى وحده؟ مع حتى وحده يعني ما قلت اسمي يعني كنت مع شي وحده راه هي اللي غتغني لا شونسون. انا مع حتى وحده دابا يعني ما كايناش شي وحده اللي غتعطيني لا شونسون. والله يسمح لي اش نقول لك. شوف عمر انا عارفه كاع اللي سميتهم عمر كيتفلاو وقلتها قبل ما نعيط لك ولكن انت من فاس ياك.
انت منين؟ لا كازا. من كازا. ايوا المهم ما صدقتيش اخويا عمر هادشي اللي غنقول لك، والله يهديك. بسلامه، بون سواري. اختي حنان قلب هناء بلوتو قلبي. كان مع حتى وحده كرههم كاملين. انا جايه دابا. عمر كيكونوا حراميين انا اللي عارفاهم. بدلت الاخر حيت عرقني حمد. بون ندخل لي ميساج نشوف مازال. عمر مشيتي كنت اختي هناء نساي هاد عمر باينه فيه حرايمي مقطر. ما نصحكش طاطني كان الا صدق فيه. فوالا لا ولات الحايك كديري بزاف سورتو مين كتعرفيه ولد الحرا من بعد كتختاري ولد الاصل فيه. انا زلتي عارفو شوفوا ولات الحايك اش كتقول لكم. سميتي انا هناء بليز ما تقوليش لي سميتي لما قلتهاش هناء. نشوفوا اتوندي ناري شحال. انا سفيان بغيتك تجربي لي هاد البنت عافاك سميتها نهيله. اوكي سفيان سبار ندير البريفي عندي 06. الدراري نتوما خطار الله يسمح ليكم. الوغ سميتها نهيله وهو سميتو سفيان. المهم نهيله ما تجاوبش اخويا سفيان. نحاولوا الو وي نهيله شكون معايا؟ معاك شروق. انا سميتي شروق ودايرين واحد لي ميسيون دابا سور انترنت سور ويب. وواحد السيد كيبغيك عطاني نيميرو تليفون ديالك باش يهدي لك اون شانسون. ما فهمتكش اختي. اوكي نعاود نشرح لك سي با غاف. انا سميتي شروق ودايرين واحد البرنامج دابا في لو ويب وواحد السيد تيبغيك ومعاك بغا يهدي لك اون شانسون. ماشي انا بغيت نقول لك ديك الالعاب شنو لا خليني كنعرف حتى شي سيد غير سمحيلي. ما كتعرفي حتى شي واحد؟ قولي من باس كتبان لك.
قالت لك قولي لها اين باج، انا نقول لك لا باج انستغرام ديال شروق شلواتي اوفيسيال. بلاتي حنا نجبدوها دابا. شروق اش؟ شروق شلواتي اوفيسيال. ها هي لقيتها. عرفتها. ياك نهيله معايا. ها هي. صافي حنا لقيناك. ياك معايا نهيله. نويله. نهيله واحد السيد هداك واحد لا شونسون. شكون هاد السيد هذا؟ مي جوستومون انت خاصك تقولي لي غير السميه باش انا نجبد لك الاغنيه. صراحه ما عرفتش. فكري مزيان شي واحد انت معاه دابا وكتهضري معاه. وقيلا سفيان. من غير سفيان شكون كاين؟ عندك ثلاثه الاختيارات نهيله. لا حيت هذا سفيان واحد الامي قلت يمكن. سفيان غير امي. منير. ومن غير منير اختي نهيله شكون كاين؟ شكون؟ لا سفيان شروق. سفيان هذيك كلمتك الاخرى. سفيان. ومنير؟ لا منير ما بينه وبينه. وسفيان شنو بينك وبينه؟ واش امي؟ سفيان كنبغي. الله يسمح لك. اش كان؟ يا قلتي لي غير امي. وامي ولكن كنبغي. واخا شنو بغيت تقولي لسفيان؟ نبغي نقول ليه كنبغيك بزاف. حتى هو كيبغيك بزاف اختي نهيله. ميرسي بوكو. و الاخر لو لايف ندير لك الاغنيه اللي بغيتي، الاغنيه اللي عطاك سفيان. واخا شكرا. بسلامه حبيبه. باي باي. خويا سفيان ما نقول لك شي با de commentaire à dire. Mais oui. اوكي شيماء واسماعيل. واخا اختي شيماء دابا بون هي شيماء بغات تجرب اسماعيل قالت لي واقيلا سفيان. شكون منير؟ نهيله راه قتلتيني بالضحك. عيطوا لهاد اسماعيل كيكونوا شويه 06 اوكي بون سميتو اسماعيل صاحبي ولكن خويا ماشي خويا ولكن كنعرفو. الو. وي الو بونسوار. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. اسماعيل؟ لا ماشي اسماعيل اختي، هذا خو هذا. ما كاين اسماعيل؟ لا كاين باكين توجور باسون توجور. بغيتو عافاك. واخا مرحبا. قلت لي واش غادي خليك معايا ولا حتى غنبقى عنده؟ لا ماشي مشكل انا نتسنى. يلا واخا خليك معايا. دير سيلونس. شوفوا سميتها شيماء. اوكي الو. وي الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. اسماعيل؟ هي شكون معايا؟ انا سميتي شروق ودايره واحد لي ميسيون في الويب وواحد السيده تتبغيك عطاتني نيميرو تليفون ديالك باش نهديك اون شونسون.
اي خاصني حاجه وحده انا كتقولي سميتها وصافي. دابا انت نصوني بريفي دابا كتقولي. انا معيطه بريفي حيت سي مون نيميرو بيرسونيل هذا، داكشي علاش. هذاك هذا نيميرو بيرسونيل. دابا انا طلبت منك حاجه وحده. طلبت منك حاجه واحده. شنو هي؟ هي انت اللي تكوني. ما نعاودش نصوني. واخا انا ما نعاودش نعيط لك سا سي سور. مي السيده بغات جوست تعرف واش تقول سميتها ولا لا. يا صافي تجي نقولها فاصون. يعني فيك الدغل. يعني عندك بزاف. وسير الله يعاونك. سير سلامة. اختي هذا سمعي لي شيماء، هذا عنده 20 قليلة 20 جرى عليا. اوكي سميتو ايوب وما تقوليش لي سميتي. سميتها منيا وهو سميتو ايوب. اوكي اوكي قلنا شو سميتو ايوب وهي سميتها منيا. الو الو. وي ايوب. بخير صافا بخير الحمد لله. توا مرحبا بلا خطيك كي دايره صحيحه؟ وهادشي انت اللهم لا تحمش تقاومتي. عرفتيني بعدا باش عرفت نعاود؟ ما عرفتكش. واخا ضروري ماشي ضروري. ضروري هذا غير نسى. هذا باغي يجمع مازال ما عرفني حتى شكون انا. لا اوكي انا نقول لك شكون انا. سميتي شروق. مرحبا بلا شروق. ودايره واحد لي ميسيون دابا في الويب، وواحد السيده كتبغيك عطاتني نمرتك و بغات تهديك اون شانسون. بغيتك تقول لي غير سميتها باش نطلق لك لا شانسون. شنو نقول لك سميه ديال ديال البنت اللي انت معاها دابا اكطوالمون. اللي دابا انا معاها انا غير هي اللي معايا ياك المرضي. هذيك لمتك الاخرى. هذيك لمتك الاخرى. انا صاحبتي هي امي. يعني ما عندكش كاع اوكين ريلاسيون مع حتى شي وحده؟ ما كتعرف حتى شي وحده؟ ما كتهضر مع حتى شي وحده والو؟ كنهضر مع وحده وداير ريلاسيون مع وحده ولكن ما نقدرش نقول لك. ايوا قولي غير الحرف الاول يا سميتها. لا ما يمكنش. ايوا هادشي سيكو فيك الدغل. لا ما فيهاش الدغل. ما فيها الدغل. واشنو؟ لا ما فيها الدغل. المهم عرفتي شنو هادير؟ سير حدا الوالده ديالك راه وقيت السحور جات، والله يخليك ليها والله يخليها ليك. وهادشي اللي نقدر نقول لك. السلام عليك. شكرا بزاف عليك. بزاف. هذا غير نساي اختي منيا نساي. كانش مصيبه. ما تقوليش له اسمي عبد الله انا وجدان. اوكي بون هي وجدان وهو عبد الله ياك؟ هي Votre appel ne peut aboutir. طافيه. نعود طاف عبد الله. طافي تليفون وجدان. اتصالات المغرب. عنده الزهر. فاتحة. اوكي هذا سميتو انس. هي سميتها فاتحة. اوكي اصبر. سميتو انس. اوكي وهي فاتحة.
صاحبتي هي امي قديمه. الو. الو بونسوار. وي بونسوار. عافا كاين انس؟ الو. معايا شروق. نعم. معايا شروق. شنو قلتي؟ قلت لك واش معايا شروق. واش معاك شروق؟ صافي نسى اخويا معاك شروق. شنو حكا انت هذا صاحبتي؟ اه لا شروق معاك قلب صوتي مالك بحال شي دري. ولا السيده عطاتني النمره قالت لي سميتو انس. ورا انا اللي قلت نسمع صوتك راكي عزيزه وغاليه. ياك اختي ربي يخليك سي جونتي. والله عرفتي انا من المتابعين ديالك وراكي عزيزه وغاليه كنحماق عليك. ربي يحفظك. ميرسي بوكو حبيبه ديالي شكرا. ولاني قلبتيني. وكاع لي فيديوهاتك كيهبلوني خاصه واحد الفيديو يعني كل ما كنشوفك وكنتفكر داك الفيديو فاش مثلا شديت البوليس وكدوزي الوقت ديالك داك الشيء. ياك عقلتي عليه. عقلت عليه. لا عرفتي قتلتيني بك. ايوا صافي شكرا. ياك انتي هي فاتحه انتي ولات لو كونط. انا يوم رحت كنت. ايوا صافي ميرسي بوكو فاتحه ودرتيها بيا وش طومغاس تري فور. افيك بليزير حبيبه. يلا بسلام. انا بغيت نقول لك شي حاجه. شنو بغيتي تقولي ليا؟ ماشي انا نقولها لك بالخاص باش الناس ما ياخذوهاش حيت تقدر تكون عاوتاني في مواقع التواصل. واخا ماشي مشكل كتبيها ليا في بريفي. حيت دابا يقدروا يشوفوها الناس اللي هما اصلا اللي فهموها غلط. ماشي مشكل واخا تصيفطها ليا في بريفي. يلا حيت حنا خدامين دابا خاصنا نكملوا الخدمه ديالنا. يلا حبيبي شوف دابا قبل اللي يشوفوها الناس. يلا اوكي صيفطها ليا في بريفي. اوكي بسلامه باي باي. خليتيناش نخدموها فاتحه حشو مالك. اوكي تي شروق راه كيقول لي باغي يتزوجني الله يخليك سميتو محمد انا سميره. اوكي اصبر داك رقم اتوندي. شروق عافاك قبل ما الناس. انا سميتي خديجه وهو انس. واخا اختي خديجه اسبات اس دي اس 31 دي 06 07 07 سميتو انس وهي خديجه. شوفوا انس واش في دار مع خديجه ولا ماشي في دار مع خديجه. Oui, allô, bonsoir. أنس. أنا سميتي شروق داكوغ ودايره واحد ليميسيون في الويب. واحد السيده انت معاها عطاتني نيميرو التليفون ديالك باش تهديك اون شانسون. علاش كاين شي مسابقه ولا حاجه بحال هكاك؟ واشنا انا غتقول لي جوست السميه ديال السيده اللي انت معاها دابا اون ريلاسيون سيريوز وصافي. هادي مشكل عاد يعني. علاش الشكل؟ انا مع حتى واحد يعني باقي في وكلكم ثاني سور. هادي هي كلمتك الاخرى. هادي هي كلمتك الاخرى. دابا انت مع حتى شي وحده. لا
لا باقي مزوج باقي صغير. لا واخا با فورسيمون زواج تكون غير معاها جونغ ما عرفتش بيناتكم شي حاجه مي با فورسيمون مزوجين. كاين واحد شو سميتها؟ خديجة. ايوا الحمد لله الحمد لله اللي نطقتي. فوالا خديجه هي صيفطت لي النمره ديالك وداتك اون شونسون ودابا تصيفط لك لا شونسون ديالك في واتساب. المهم بغينا غير نجربوا واش تقول سميتها ولا لا. خليك تكمل نعاسك بسلامه خويا انس. ويلي كل مرجوع سيليباتير. هادي سميتها شروق بحال سميتي. يلا اوكي. وهو سميتو سيمو. شنو نقول انا شروق شروق 06 74. هو سميتو سيمو هي سميتها قال لك كلشي ولا سيليباتير كلشي قال لك. الو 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 شروق شروقات مطورين والله ما دار بيهم. جاوبت على البخيبه بقات ساكته. نعاود نجربها. ديرها بشروق لقيتي. رجع لي التليفون. بون هنزيد اونكور كنعتذروا الرقم طفات النمره. ازيد اونكور جوج نمرات ونوض ندير التليفون يتشارجا. اختي انا سميتي نورا وهو سميتو محمد هادي. اوكي نشوفو ديال نورا محمد 0675. الوغ هي سميتها نورا هو سميتو محمد. هذا مبلوكي نيميرو بريفي واقيلا. تجاوبش هذا نورا ما تجاوبش. الله يخليك ضروري انا سميتي فاطمه هو هشام. واخا اختي فاطمه هي الاولى. 06 38 الوغ هادو هي سميتها فاطمه هو هشام. هو هشام بلوكي بريفي زعما. اختي فاطمه هذا راه ما لا ثقه في عتيقه كاع الدراري ديالك مصاحبين مع مواتهم. الله يسمح ليكم.
فاطمه هذا راه ما اللي هشام راه ما داير. انا شايف اللي معاك وكلمتك. لا هذا il accepte pas les appels masqués. alors رصيفت لك لي زانفو. سميتها كوثر. هو سعد. نعيطو لكوثر. نعيطو لكوثر. ناري شعري. اش حقتني ما جاوباتي شحال ديال الميساج. الو الو كوثر وي صافا لاباس عليك؟ الحمد لله ربي يخليك. معاك انا سميتي شروق. انا سميتي شروق مشرفين. ودايره واحد المسابقه في انترنت، وواحد السيد معاك عطاني نيميرو التليفون ديالك باش نهدي. خاصك غير تقولي لي شو سميتو. الو خاصك غير تقولي لي شو سميتو صافي. انس. انس سميتو سعد. من غير انس شكون كاين؟ كاين انس. كاين غير انس. لا حبيبه ديالي ماشي انس. هذا اللي صافي ماشي انس اختي، ماشي هو. سي واحد سميه واحده اخرى، ما عرفتش واش تفكريها ولا لا. ما عرفتش اختي شكون. اوكي كوثر سي با غراف. لما نقول سميتو اون توكا ماشي نفس السميه شنو تبغي تقولي لانس من هذا المنبر؟ تقدري تقولي لي شكون؟ لا ما نقدرش نقول لك شكون حيت ماشي انس. ماشي قولي لي علاش نقدري تقولي لانس من هذا المنبر هذا وصافي. قلتي لي في برنامج ياك ولا لايف فيسبوك؟ لايف انستغرام. قولي لي شكون. قولي لي شي رساله اون لتر دامور لانس وصافي. خاصني نعرف بعدا شكون اللي كاتب هاد الشيء. يقدر ما يكونش هو، ما باغاش نقول. ورا ماشي هو غير تعناي. ما عرفتش اختي. ايوا صافي. ان توكا ميرسي بزاف كوثر دافوار بارتيسيبي وصافي. سلمي لينا على انس بزاف صافي. ميرسي. سلام خويا سعد. سمح لي ما عندك زهر. تاها انس. شوفوا عرفتي شنو هادي ديروا؟ انا هبط ناكل شي حاجه و جو في ميتر مون تليفون شارجي حيت شرا لي ميساج بزاف. جو بو با جيري تو سا بزاف سي فو. المهم غنعيط لعند النوامر هادو اللي كتبوا لي دابا، ولكن ماشي دابا. غنهبط ناكل ليا شي حاجه حيت في الفطور كنت عيانه شويه، وفاش نطلع غنعاود ندير لكم لايف واحد اخر وغنكملوا واحد نص ساعه واحده اخرى. اوكي باي باي.